السلام عليكم. انت يا عم من ساعة ما لبست لنا النضارة واخلاقك اتغيرت. انت كمشاهد شفت الفيديو بالصدفة. احنا محل اسمه واحد الصيادين، والعبد لله اللي قدامك اسمه فوزي قاسم. بنعمل عروض، وفي النص بنعمل سلسلة عروض للناس حبايبنا اللي شحنت مننا قبل كده او اللي متابعانا، حاجة كده بنميزهم بيها. فانت لو كنت حبيبنا او متابعنا او اشتريت مننا قبل كده، فالعرض ده ليك جديد وشفتنا بالصدفة، استمتع معانا بس خلاص. اخوات فوزي، العرض اللي انت هتطلبه ان شاء الله اسمه اخوات فوزي. اتفقنا؟ دعم العرض الحاج صلاح الشرقاوي كان عامل واجب مع اخونا محمود اللي من اسوان وبيشوفنا دلوقتي، ابو مصعب. تحياتي ليك يا ابو مصعب. انت كنت في سيرة واحنا بنجهز العرض، كنت في السيرة يعني، فبنسبة كبيرة يعني معمول حسابك في الموضوع ده. انا عايزك تصلي على سيدنا النبي وبقى فكرني بالورقة الجميلة دهيت. الورقة دي اسمها رأي فوزي. رأي فوزي، ايه رأي فوزي ده؟ احنا هنقعد نألف. بص يا سيدي، انا عايزك تركز حلو قوي قوي، وما تستعجلنيش في الشحن والتغليفه الا بعد اسبوع كحد اقصى يعني، او حسب تسهيل ربنا، لان العرض ده هيبوظ الدنيا خالص خالص يعني. واحنا بنحسبه او احنا بنجهزه، راعينا اخوات فوزي اللي بياكلوا عيش، واخوات فوزي اللي بيهادوا واللي بيتاجروا واللي عايزين يقتنوا. ورأي فوزي دي هتظبط معاك الدنيا شويه، بس ايه، عشان كده بقول لك ما تسرعش سنه في الفيديو عشان تستفاد من عرض اخوات فوزي اللي هو من النادرا هيتكرر تاني. انت هتعرف كل حاجه بنفسك دلوقتي. خلينا نسمي بسم الله ونبدا. ما تستعجلش عشان في اوبشن حلو هنا، اصبر. ومن غير الاوبشن هو حلو، فما تستعجلش. راعينا زي ما قلنا كده اللي هيتاجر واللي هيهادي واللي ولقينا نسبه كبيره قوي بتطلب الحاجات اللي وزنها خفيف على الايد، لذلك وظفنا الفايبر الاحمر المتصبرص في عرض اخوات فوزي. العود ده بعد الصبرصه ب 285. ب 285 اللي اي حد ممكن يطلبه عادي يعني. اتفقنا. خليك معايا واحده واحده. ادي العود ب 285، يعني كل عود بينادي مكانته. الفراشه اسرع مكنه في مصر، معدن طبعا يا اخوانا. المكنه ديت عشاق التسريح والقصد يعني بيعشقوا لها، انها سريعه جدا جدا يعني. خلاص، مكنه كده سمباتيك جميله وسريعه جدا يا اخوانا. ب 350 انتوا عارفين سعرها كويس. يبقى العود ب 285، حاجه خفيفه كده على ايدك، لا يزن حرفيا يعني، عشان تتدلع بيه. والمكنه ب 350. وهنحط لك البريد اللي هو الغالي، اللي هم الشويه الصغيرين اللي على المكنه الغاليين دول بقيمه 350 جنيه. يعني البريد الشويه الصغيرين دول ب 350 جنيه بس. انا جاي لك في الكلام اهو. خلاص، يبقى العود ب 285 والمكنه ب 350 والبريد اللي عليها ب 350. اتفقنا. عبوه واحده بس، صنار الواح. نشوفه ولا انتوا عارفينه؟ طب نشوفه سريعا ونيجي. حاجه انا مش عارف اوصف، والله ما عارف اوصف. ما شاء الله لا قوه الا بالله، الله اكبر يعني. طيب، عبوه صنار الواحه الفرنساوي، شغلنا ما بين ايديكم دلوقتي، وانتوا عارفين فوزي بيقول ايه. اقوى صناره هتلاقيها عند فوزي قاسم بامر الله. العبوه 100 سن ب 250 جنيه، عبوه واحده بس. وعبوه مستاد مترمل برضو ما بين ايديكم، اللي احنا جايبينه من تحت الارض، مترمل جاهز. اجمالي اللي في ايدي دول 100. هو احنا عاملين الكيس فيه 10 بس، اجمالي دول 100 مترمل جاهز على الشغل على طول. برضو ال 100 ب 250. اتفقنا. واتنين خيط رمال واساسي 40 و40 80 جنيه، واتنين حرير 40 و40 80 جنيه بس يا سيدي. يبقى عرض اخوات فوزي، العود ب 285 والمكنه ب 350 والبريد ب 350 وصنار الواحد ب 250 وصنار المستاد ب 250 واثنين خيط ب 80 واثنين حرير ب 80. الاجمالي 1650. اللي هو انت معاك عده كامله كلها عاليه ما شاء الله، ومواصفات معينه كده لمعظم الناس. انا جاي لك في الكلام اهو، اصبر.
الاولويه الاولى طبعا للي شحن مننا قبل كده او اللي متابعنا. الجديد على راسنا يطلب برضه مفيش مشكله، بس يكون عارف نظام شغلنا، عشان العرض ده بعد ما اقول يعني دنيته وينزل انا مش هلاحق على الرد. لذلك بقول لك ما تستعجلنيش. يعني عرض اخوات فوزي انت اخترت عود ومكنه وبريد وسنار وخيط وبتاع وحاجات عاليه عشان تدلع نفسك بقى في اي صوت تسريح او فله او الكلام ده كله. الله يبارك لك يا باشمهندس يا حاج صلاح، معلش على اللي بكنسل عليه. الله يبارك لك يا حاج صلاح. انا هقول اهو، انا لما الموضوع بيبقى قوي مبقاش عارف اقول ازاي. يعني عرض اخوات فوزي ب 1650 اللي انت شفته، هجيبها لك ازاي؟ طيب انت طلبت عرض اخوات فوزي اللي هو ب 1650 وغلفنا لك وجالك، هتفتح الاوردر هتلاقي ايه؟ هتلاقي العرض اللي انت طلبته ده اهو مضروب في 3. يعني هيجي لك 3 عروض. انت هتطلب عرض ب 1650 اللي هيتغلف لك ويوصل لك 3، يعني كل بند انت شفته هينضرب في 3. يعني العرض ابو 1650 هيجي لك 3 منه، 3 عروض منه. مبروك مقدما يا اخوانا. رأي فوزي بقى الورقه دي، هيجي واحد من اخوات فوزي طبعا كل حاجه متكرره، هيستغل الفرصه بقى. العود طبعا هيتكرر في 3 مرات، لان العرض هيجي لك 3 مرات. 3 مرات ازاي؟ مش هو رزقكم. يلا فمثلا هتقول لي لا خلي عود والعود التاني خليهولي مش عارف ايه اعمل بيه ايه ومش عارف ايه وتدفع فيه الفرق. ده كان رايي الشخصي وانا بكلم الحاج صلاح، عشان يبقى فعلا اخوات فوزي استفادوا استفاده كامله من العرض. تمام؟ يبقى العرض اللي انت شفته محتوياته ب 1650 اما تيجي تطلبه هنبعت لك العرض ده 3 مرات، 1 2 3 بنفس المحتويات، كوبي بيست كده 3 مرات. او تزهقني شويه وازهقك شويه على الواتس في موضوع حط لي العود الفلاني وادفع فرق فلان ومش عارف والجو ده اللي هياخد وقت طويل. بس قبل ما اكمل، الوقت ده انا ما بحجزش الا بالدفع، الناس اللي متابعه عارفه. فممكن وانا على ما نقعد ندردش يكون خلص، مش معنى اللي احنا بنتكلم اللي انا حاجز لك، سامحني. وفي ناس بتدفع اصلا قبل ما بترجع لي. فخلي دايما يعني ظبط دنيتك انك تدخل كلمتين والموضوع ينتهي، عشان العرض انا عارف بتوع الجمله هينسفوه حرفيا. يعني مش معاك آلة حاسبه وفيك راس وفي سوق وسوشيال ميديا وفي ناس كتير بتعمل عروض. انا عارف انا بقول لك ايه. العرض اخوات فوزي ب 1650 هيجي لك 3 منه. مش هقول التواصل ازاي يا جماعه عشان ولا كيفيه الشحن، عشان يبقى الاولى الناس اللي عارفه على طول، عشان نخلصه النهارده ونشوف غيره. بس غيره مش هيبقى بقوته، دي نصيحه مني يعني. خلاص فاضل حاجه ما قلتهاش؟ دعواتكم يا اخوانا، السلام عليكم.